نعمل comparaison بالمقدره نتاع الشرائية نتاع المواطن، ديما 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 غالي، ديما ما يخلطش، mais هنا quand même acceptable par rapport لتونس و par rapport للاسواق المركزيه. ديما السوق الاسبوعية اهون برشا برشا. المعروف على zone طبربة لهنا منطقة كلها فلاحة معناها. والله هاني قلت لك، يعني généralement تو الخضرة في المتناول هنا برشا برشا. كي تخرج انت من تونس تصب 20 دينار essence وتجيب باش ياخذ خضرة نتاع الجمعة كامله، ديما تلقى روحك رابح. تحط ال 20 دينار essence والخضره باش تاخذها من هنا، ديما تلقى روحك رابح، bien sûr. الانواع نتاع الخضرة الكل ولا؟ fresque، الخضرة كلها fresque، من البطاطا للفلفل للبسباس، كلها من السواني، يعني خاطر منطقة فلاحية كما مع طرف بها، donc الخضرة كل شيء fresque. bien sûr، هذايا في مصلحة المستهلك ولا؟ اي، mais c'est tout à fait normal. مثلا انت لهنا، انت متساكنين المنطقة واش؟ اي، مش بعيد برشا. كي باش تعبي قفة لهنا ما غير مازوت ما غير حتى شيء، قداش تكلف لك؟ قفة تكلف 25 30 دينار. فيها كل شيء؟ خضره؟ خضره خضره. لا، دخل الغلة تزيد شوي، دخل الغلة تزيد 6 دينار 7 دينار، خاطر الغلة presque الاسوام هي هي بيدها في تونس هنا. اما نحكي في الخضرة مش غله، باش تدخل الغلة تزيد 7 دينار، اي في 30 35 دينار. اي، تاع اسبوع كامل؟ تاع اسبوع، تاع اسبوع، خضرة اسبوع. donc مقدور عليها. مقدور عليها انت ولا بالطبيعة انت، خاطر لهنا فما اللي بطل، فما اللي يخدم نهار ونهارين ما يخدمش، فما ماهيش كلها شهاره. انت والوضعيات الاجتماعيه. ولا انت ولا الوضعية نتاع كل. سامحني نقول كلمة هكا هو برحمة والديك. لا لا، مانيش خضار، اما تاجر ومستهلك. نقول لك حاجة بنتي الغاليه، بنتي الغاليه، بري دوري ابوك تلقي واحد عمل بلاكه في السلعة نتاعه. والله؟ والله هكا هو، stop، هكا هو. فاش تبيع انت؟ انا نبيع في ال ferraille. في ال ferraille؟ اي، نخدم في ال ferraille، انا ناكل الخرد الكل، نشري فيه ونبيع فيه. يا ملوك ال ferraille معناها. لا لا، معنا زوالي قليل على الاخر على الاخر على الاخر، الحمد لله يا ربي، نحمد ربي ونشكر، صحتي لاباس الفايدة. تصور quand même. شوي شوي، الحمد لله، ما مستور وكاو. جماعة ال ferraille في تونس لاباس عليهم؟ لا حسرة، ما عادش. والله؟ ولا ما عادش، كان يصدروا قبل الصين، تاخذ برشا فلوس الصين، تعطينا في برشا فلوس، توا نصدروا لبلدان أخرى تعطينا في 2 فرنك. وأنت تصور في برشا فلوس؟ لا ولا لا ولا لا ولا لا ولا، كنت قبل نصورها، ما توا لا. صورنا بكري، توا عياش كيف العباد اللي تشوف فيها تدور. نهار قداش؟ 600 700؟ والله ما يدخلوا جيبي. والله؟ والله لا، يمكن نصرف اكثر، مازوت 50 كلا 1000 كل يوم. المازوت كلا الدنيا. اما انت تو دوري على الخضار ابوك تلقي واحد عامل بلاكه. تروح دوري هاك يمشي شو يزي يعني، هذاك هو، هذا سؤال وهذا جواب، هذاك هو فات الاحداث. شو تشتري انت تو؟ لا، مش نمشي غادي بال gros باش ناخذ شوية بطاطا. نمشي لك جماعة ال gros اقل شوي. قداش تاخذ من كيلو؟ ناخذ 5 كيلو 6 كيلو باش نروح بهم، يشدوني برشا. وتقول لي ما نصورش في الفلوس؟ مرة في ال 15 يوم راهو نشري هكا، راه مش اليوم معناتها. بطاطا ب2000؟ لا لا ولا لا ولا 800 هكا فين دينار. تبارك الله. وب 1500 الباهيه. في المتناول معناها. فما حاجات في المتناول وفما حاجات وراس بنتي ليل. البطاطا وشنو معاها باش تاخذ؟ هكا هو. العشاء بطاطا كهو؟ لا لا، ما عندنا حاجات عربي، نسكن برا في الريف. عندنا حاجات ينبتوا ثاني واحد. والمدام باش تشري لها شوية غله؟ bien sûr، ما عندي غير هني، ما عندي كان هي ناويها وربي. حتى صغار ما جبناش. ربي يفضلها لك. يا امين. يعيشك. امين. ربي يفضلها لك. حاجة عبيت القفه ولا مازلت؟ نعم. شري عبيت قفتك ولا مازلت؟ ما زلت ولا ما زلت تشري؟ الشوار دفوني، ما عملت شيء. الشومي قداش الفلوس؟ ليش؟ يعني وفاو فلوس؟ حالة. مازلت ناقصه القضية نتاعك؟ القضية نتاعك مازالت ناقصه؟ تو هذه 10300 وما كهو. شنو فيها القضية؟ شو شريت؟ لا بطاطا لا طماطم لا فلفل. ماشي شريت؟ ما كروش هذاكم وكردون وسفناري حشاك قربتين بصل وقت الف. هذوك هم. هذوك هم. هذه الصباح سبنيخ، هذا الصباح هذا في السنة نتاعو. اخضر مثلا. voilà، fresque. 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 ما هي قد هذا هو. قداش سومو؟ 400. قضيت قضيتك كلها؟ قضيت قضيات هاني نحاول نولد فيها. تتغاصروا معاهم شوية؟ ما شنو نعمل؟ نبول عائلة شنو نعمل؟ يلزمك شوي منها. القضية هذه العائلة قداش فيها؟ القضية هذه؟ فيها أربعة. تبارك الله. تكفيكم الآخر؟ ديما نلحقوا، أنا. كيفاش توا الطماطم 1500، الفلفل فات 3000، انا حاجات اخرين مرفقين شوي. الاسوام لهنا في المتناول؟ والله قلت نجم نقول في المتناول، ما خاطر هنا ثم شوي فلاح وكان بقايا اخرين تلقاها اغلى. الحمد لله ولا انا خدام يداسسها. قداش تكلفت لك القفه هذه توا؟ والله فات 20000، فات 20000. فيها كل شيء، فلفل وطماطم تفتو مازال ومازال تقضي. باش نعمل فات 20000. شو تبيع؟ نبيع كل شيء، خضرة، بروكل، كرذون، كلافس، الخضار الورقي الكل. كل على بعضها. يظل انت اكثر واحد قاعد تبيع. انا اكثر لا هاي. اي ما خاطر ما فماش. اعطيني ساعة من هنا البروكل بقداش؟ دينار كعب. دينار، الراس بدينار. هاي. غادي الكرم قداش؟ كيف بدينار. و laitue؟ laitue بدينار، الخس بدينار. والمعدنوس؟ 400. والسلق؟ كيف 400. تبارك الله، منين الخضرة هذه؟ من برزتوم من هنا. من القرابي؟ من برباي من هنا. انت ولد المنطقة معناها؟ ما انا ولد هنا، نسكن هنا. تنحي مساني وتجيب تبيع لهنا؟ مساني نجيب هنا ما شنو. تبارك الله، فما اقبال على الخضرة هذه ولا؟ هي موجودة، ما شنو، هي تاخذ عباد. قاعدة تشري الناس. باهي ها؟ قاعدة تشري الناس؟ هي تشري ولا تشري، ما رخيص ب 400 الناس تاكل. السوق نتاعكم اليوم وغدوة؟ اليوم وغدوة، بعد نقلوا برج العامري، بعد برج العامري جديدة، وبعد جديدة دخيلة، نحن ماشيين هكا كثير. تلفها دار دار زنقة زنقة. اي دار دار زنقة زنقة. توا النصبة هذه قداش تحب لك فيها وقت؟ هذه غدوة، هذه غدوة نكملها، غدوة نص نهار نكملها. بارك الله. تكمل التالي والقدام. ديما نطيح نحن، ديما نطيحوا نحن. طيح قداش تولي تخليها؟ ب 400، ديما الخضرة ب 400، هذا يولي غدوة ب 800، فهمتي؟ غير اليوم بدينا ركعة. رابح في انه البطاطا غالية والفلفل غالي، donc ما ياخذوهمش العباد يجيو يشروا من عندك انت. هاي البطاطا ب 1200 من الكمين، ب 1200. ب 1200 غالي ثم البطاطا، ثماش غالي البطاطا. في مصلحتك يغلى الفلفل والبطاطا. ما شنو نلوج علينا، تولي ب 2000 البطاطا ساعدني، يولي هذا ب 1500 الراس. والله حتى انت؟ لا ما نزيدش. ما باش تاخذ من عندك العباد. ياخذ يا بنتي، ما يقعد شيء يا بنتي، خضرة نتاعنا جديدة والله ما يقعد شيء هنا. انا بس كون تجي غدا هنا تقعدي حالها ممكن نسوي. معبيه؟ ما بتعب bloc. تعب هالهبط حذانا هنا هالهبط. الفلوس موجودة والناس قاعدة تشري. تشري ما شنو؟ هاي كلها بفلوس. المزمر يجيب 50000 في جيبه. ياخذ يبيع ويروح وراسك لم الله. فيش تزيد على العباد؟ لا ولا لا، ما عندي سوق واحد نخدم فيه نزيد فيه. غدا 12 تلقيني في برج العام. يرفق بالزوال. هلا ما عندوش يهز، يجيب لي الجمعة الجاي، اللي ما عنده ولي عنده يخلص يمشي على روحه. تكردي المعدنوس؟ والله نكردي، هاي ساعة جينا مراة مسكين تقول ما عنديش، خلي الجمعة الجاية تهز. ما نعاش السوق الجاي. السوق الجاي، ساعة ما ترجع الجملة ما نعرفش نعرفها الجملة. سماح. هس مش عامله لها بالله. انت مول المول؟ هذا مول المول. لا نقضي انا. نقضي انا. قدام بطاطا 4 و5. 1200 باهي باهي السوم عندي. متناول؟ باهي. جديدة البطاطا؟ جديدة بالطبيعة. أنت مستهلك ولا تاجر؟ لا أنا نقضي. لا. باش تقضي. قداش جبت معاك فلوس باش تعبي القفة؟ جبت فلوس 100000. باش تعبي بها الكل؟ باش نعبي بها الكل. تي sérieusement قداش تحب لك باش تعبي قفتك أنت؟ كيفاش؟ شو باش تاخذ ساعة؟ أقل شيء 40000 القفة باش تعبي. فلفل، طماطم، بطاطا. الأسوام اللي هنا في تبربة في المتناول؟ قداش؟ قلت لك 10000. يا بنتي 40000 مو باش تعبي قفة. نخش الراية يا بنتي توا 1200. توا ولا؟ توا 1200. منين هذه؟ تبربة هذه. تبربة. هذه بطاطا تبربة. محلية. أكيد. من المنتج للمستهلك. خليه ياكلوا من عند ربي كل شيء. والله كل شيء من عند ربي. قداش البصلة؟ دينار. سوق اليوم ولا الغدوة يعني؟ اليوم والغدوة هذا. دينار على طول؟ دينار على طول. صنت في البصل ولا خاطره محلي؟ نعم. منين البصلة ذي؟ ها الهبطة بحذين. ياخذوا فيه ب 800 يبيعوا فيه بدينار. 200 فرنك؟ 200 فرنك في الربيت. يخلصوك؟ ها؟ يخلصوك؟ هنا شنو نعمل يا عم؟ قالوا لي فلاح. شو عندي كان الخضرة باك تاع السيني والباك كلهم تاع هذه شارينا من هنا. شو الخضرة نتاعك؟ السلق ومعدنوس. الخضار الورقي. وهذا منين اللفت؟ اللفت من عند الهباطه من هنا. من عند الهباطه، قداش شريت؟ 800. قداش تبيع؟ دينار. هكا هو؟ يجزي فيه البركة. شنو نعمل اخويا؟ سوم حقيقي هذا؟ ها؟ ولا حقيقي ولا كاميرا؟ لا ولا حقيقي. باهي وسفناري؟ 800، لا السفناري هذه من راس جبل المشارين. من راس الجبل 600. قداش تبيع انت؟ بيع فيها بدينار. فما قبائل يشريوا الناس. ها؟ يشريوا. بدي قريب 2 كيلو فيها الرب. تفرج الرب خيرات ربي معناتها تفرج. تعيط للوكاله يشريوا؟ هي يشروا. عيط لهم. طب عشان يشروا. يا ما ثميش تو مازال. فماش وكالة؟ مازال السوق تو.